وطب تحت والبحاره يكبرون ويهللون. قلت لهم يا جماعه نزلوا الاشراع، نزلوا الاشراع. قلت لهم يا جماعة نزلوا الشراع. ما في فايده. ما في فايدة. عيل ناخذه وينه؟ وين عيل ناخذه وينه؟ وين الناخذ؟ الله يرحمه. كلت الحوته. وين؟ اي الله يرحمه. كلت الحوتة. اقول لك وتميت ما مشى الحين. خلت البحاره كلهم كلتهم، ما تميت الا انا وهي بس. ما تميت إلا أنا وهي بس. هي في صوب وانا في صوب، هي في صوب وانا في صوب. و5 ايام لياليه ما رقت. نعم. و5 أيام لياليها ما رقت. نعم قاعد وياها بس ما مشت مني واروح له مني، تروح مني واروح له مني. وهي طالعني هلك بحلق عيونها وطالعني. وهي طالعني هاللون تبحلق عيونها. والماء ضرب من راسي جاي من فوق. من التعب قطت عيني شويه. من التعب غطت عيني شوية. ما فتحت كذي ولا هي قاعدت لي مول في المحمل. يا اللي تسوي لي ما بقيت الا انت. لا تسوي لي ما بقى إلا أنت. بل ايش سويت يا ابو داوود؟ شو سويت أبو داوود؟ سويت بعد تبي تضحك علي، لكن انا لا اعرف له زين. قمت سويت وفر المحمل. ذيك الفره هي امتدودي طبت بحر. جسوم يلا قوم. اصبر طفش ايش فيك؟ كمل ابو داوود. او يا بطيله. اصبر طفاش. كمل أبو داوود. ويا أبو تيلة. كان زين الله. هذا حد جسوم قوم لا طفش ايش فيك؟ قوم اقول لك. ايش فيكم انتو؟ ايش فيكم أنتو؟ بقول لكم انتم ما تلسون ميالس. بقول لكم أنتم ما تجلسون مجالس. ما تلسون يا ريايل. ها ما تجلسون ويا ريايل. اذا الريايل تحكت اليهال يسكتون. إذا ريايل تحجت يا هال يسكتون. ايش فيك مبقق عيونك كذي؟ ايش فيك مبقق عيونك كذي؟ لكن شر علي انا اللي قاعد وياكم. لكن شر علي أنا اللي قاعد وياكم. اي والله. يا طفوس ايش فيك انت؟ حفظت السالفه تو ابو داوود بيقول لك ايش بيصير في المذبحه يا تنشت شي مدرعم. وانت ايش عليك منه؟ الحين بيقول لك يا مات في الهند يا هلا لا مايا. ايش عليك انت؟ طفوشو ابو داوود ايش تبي؟ بطيله من عيال مين؟ ها؟ بوتيله؟ ايه الله يرحمك الله يرحمك. بوتيله وابو ريال، ريال مردانه. تعالوا.